مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. غنشرح لكم فيه بروغرام لتنظيم المخزون ونقاط البيع لا جيستيون دو ستوك اي بوين دو فونت. ندخلو هنا الكود. هاد لابليكاسيون كتضمن لكم الاداره الفعاله للنشاط التجاري ديالكم. ممكن مثلا يخدموا بها البقاله، لي سوبيرات، لي سوبر مارشي، البوتيكات، المكتبات، واي شركه باغا دير تنظيم وتسيير المخزون والمبيعات ديالها. هنا كنختاروا اللغه عربيه، انجليزيه، فرنسيه. هنا في لو كا ديالنا غادي نخليو الفرنسي. هذا الرسم البياني هنا كيعطينا واحد النظرة شاملة على لي فونت، هما المشتريات، لي زاشا، المبيعات، والضريبة على الطلبيات امبو سور لي برودوي، وكذلك قيمة المخزون فالور دو ستوك سوا باغ بري و باغ كو. عندنا كذلك نظرة عامة على آخر المبيعات، les dernières ventes، les dernières devis أو عروض أثمنة، les achats المشتريات، لي ترانسفير تحويل المخزون، لي كليون الزبناء، ولي فورنيسور الموردين. هذا كذلك رسم بياني لأفضل المبيعات، مثلا هنا لي ميور فونت ديال شهر غشت. لي برودوي هما المنتجات والخدمات اللي كنبيعو للزبناء ديالنا. في هذه الحالة عندنا الشركة كتبيع المنتجات الإلكترونية. عندنا طابلو فيه ليماج، كنختارو ليماج اللي بغينا، مثلا هنايا كاميرا، لو كود، لارتيكل، السمية، الكاتيجوري واش إلكترونيك أو لا كاميرا أو أكسسوار. هنا الثمن. في هذه الحالة عندنا الدينار البحريني حيت شركة بحرينية. غادي نوريكم فين كتختاروا الدوفيز، واش الدرهم ولا الأورو ولا الدولار على حسب البلد. هنا الكونتيتي، وهنا أليرت دو كونتيتي هي كتخول لينا أننا مثلا نحددو واحد لا كونتيتي ملي نوصلوها كتعلمنا باش نديرو كوموند قبل ما يتسالى ستوك. وهنا أكسيون، ديتاي دو برودوي، موديفي لو برودوي، image ou imprimer le code à barre. De seul ajouter produit. هنا لا غنزيدو منتوج جديد، كنختارو اش من تيب دو برودوي، السمية، لو كود. هنا كيعطينا اوتوماتيكمون هادي ديال لو كود à barre. وهنا كنزيدو معلومات اخرين، مثلا لا مارك، الثمن، واش دايرين شي بروموسيون او لا كنا دايرين بروموسيون كنزيدو لنا الثمن، امتى كتبدا البرومو وامتى كتسالي. هنا اليرت دو كونتيتي هي فاش قلت لكم كتزيدوا لي زارتيكل باغ اكزومبل اللي كتوصل لواحد لا كونتيتي كتعلمك باش دوز كوموند قبل ما تسالى ليك صافي، وكتسجل اجوتي برودوي باش تزاد عندك في الستوك ديالك. كاين واحد لو كا باغ اكزومبل الا عندك لي زارتيكل ديجا مسيزين في شي فيشي، كنديرو هنا واحد لو كوداج باش نديرو لامبورطاسيون ديال دوك لي زارتيكل، او ليو باش نبقاو ندخلو ارتيكل باغ ارتيكل كنديرو لهم تيليشارجي من هنايا باش كتامبورتي كاع دوك لي زارتيكل اللي عندك وكتدخلهم لابليكاسيون. هنا امبريمي لو كود ا بار، ملي كنبغيو امبريميو الكود ا بار كناجوتيو لارتيكل والكود ا بار. هنا ريغلاج كونتيتي كنحتاجو هاد المسألة هادي في الاخر العام فاش كنقادو لي زانفونتير والستوك ديالنا، كنبغيو ناجوستيو لا كونتيتي. هنايا هادي كتدار غير في الاخر العام. ندوزو لي فونت المبيعات. عندنا لا ليست دي فونت، طابلو كيعطيك هنا لي ريفيرونس، لا دات، الفاكتوريين يعني لا بيرسون اللي دوزات لا فاكتور، لي كليون، ستاتيو دو فونت كومبليتي ولا اون اتونت زعما واش دارت ولا مازال، لو بري واش بايي او لا. هنا اكسيون
عندك détail de vente, les paiements, il avait dit le règlement هنايا, ajouter une livraison, télécharger en format PDF. هادي كاينين حالات ديال الزبناء كيبغيو انك تصيفط لهم لا فاكتور باغ اكزومبل باغ ايميل وليو باش تامبريمي لا فاكتور وتكاشيها وتعاود تسكانيها تصيفطها باغ ميل كنزيدو حنا هنايا الكاشي ولا سيناتور كيفي كتيليشارجيها في بي دي اف وتصيفطها اوتوماتيكمون. هنا ناجوتيو اون فونت كنختارو هنا لي دات فاكتوريي يعني لا بيرسون كي ا بريباري لا فاكتور ويرهاوس هنا ستوك او المخزون فين غادي ناخدو هاد السلعه وهنا كنختارو واش فاكتور ولا بون ليفريزون ولا دوفي او لا فاكتور بروفورما بون دو روتور ولا نوت دو كريدي او فاكتور دافوار. هادي في حالات كنا غادي الكليان كنغيرض لنا السلعه كندوزوها هنايا باش ترجع لنا الستوك ديالنا. هادي بالنسبه لا فونت. ندوزو لي زاشا لا ميم شوز. عندنا الطابلو ها هو هنا كنختارو ولا كنا غنزيدو الثمن كنا غنشوفو الديتاي داشا هنايا نديليشارجيو فورما بي دي اف غادي نزيدو اشا جديده كندخلو لهنايا كندخلو لي دات لي ريفيرونس لارتيكل وكنختار واش دو مود دو بري واش باغي نطلبو الثمن من عند الفورنيسور المورد ديالنا اولا غندوزو كوموند اولا غادي ندخلو لا ريسبسيون لا بون دو روتور فاكتور داشا حسب شنو باغي نديرو. هنا ستاتيو واش توصلنا بالسلعه اولا مازال ولا يلا كومونديناها. كاينه واحد المساله ما شرتش ليها قبيله في لي فونت هي في حالات مثلا لي كاس اللي عندهم لي فونت سور بلاص كاينه هاد القضيه ديال بي او اس بوين دو فونت هادي كتخولك انك دوز لا فونت سور بلاص و تتخرج لينا الغوسي بحال الشكل ديال لي سوبر مارشي و لي غروند سورفاس. هيا quantité prix au total. ممكن كذلك ندخلو لهاد بي او اس من هنايا بوين دو فونت كتعطينا هنا كنختارو لا سوسيتي لو ستوك اولا لو ديبو منين غادي ناخدو السلعه. هنا عندنا سوا نسكانيو لو برودوي وكيطلع اوتوماتيكمون اولا ندخلو السميه ديال لو برودوي اولا الكود. هيا هكا اولا كنمشيو لهاد لابارتي هنايا كاتيجوري كنختارو واش من كاتيجوري بغينا والارتيكل. هيا هنا كنكليكيو على ايديتي في حالة عندنا الارتيكل عنده مثلا بزاف ديال لي ريفيرونس كنختارهم هنايا مثلا في اللون اولا الشكل اولا دي فوا كيكون ارتيكل افيك بليزيور ريفيرونس. اي توتال بيي هنا كنزيدو ترونسبور اولا اي فخي مرتبطه بهاد لا فونت باغ اكزومبل 65 اجور. سسبوندر كنديروها في حالات مثلا لو كليون كوموند السلعه ومازال ما خداهاش كوموند فاكتور ولو بايمون كنختارو واش يخلص كاش كارت كادو كارت كريدي شيك و اوتر صافي وكنسجلو لا فونت ديالنا. كاينه مساله اخرى soit في les listes des achats اولا في les listes des ventes عندنا la possibilité de télécharger هادوك les ventes كاملين او les achats sous forme de fichier Excel باش لا بغينا ندير لهم transfert à notre logiciel مثلا logiciel ديال comptabilité.
نعطيكم مثال. كنختاروا أولا لي فونت أولا لي زاشا لي بغينا، كنديروا exporter vers le fichier Excel. ندوزو la liste des dépenses. هاد لا بارتي كنقدروا نسيروا فيها المصاريف اللي عندنا في الشركه، يعني لي شارج كاملين اللي عندنا في الشركه كندوزوهم هنايا. لي ترانسفير هي تحويل المخزون. مثلا تتكون شركه عندها لو سياج في واحد المدينه وعندها لي ديبو في اماكن اخرى، باش دوز السلعه اللي عندها في لو سياج لاماكن اخرى كندوزوهم هنايا، لي ترانسفير دو ستوك. ندوزو لي زيتيليزاتور. هنا كنختاروا لي زيتيليزاتور، يعني الناس اللي كيخدموا بالابليكاسيون كل واحد كنعطيوه دي زوتوريزاسيون. يعني مثلا الفاكتوريي عنده فقط يسيزي لي فاكتور، الماغازينيي عنده لا بارتي ديال الماغازان وديال الستوك، ادمين وسوبر ادمين هذوك عاوتاني كيكون عندهم صلاحيات اخرى اكبر من الفاكتوريي ومن الماغازينيي. هنا كنزيدو لي ليست كليون، ها هي، وهنا عندنا لا ليست دي فورنيسور. هذا فيما يخص لي زوتيليزاتور. ندوزو لي بارامتر. هاد لا بارتي كنقدروا باغ اكزومبل نزيدو فيها لي برومو اللي عندنا، الا كان عندنا شي بروموسيون كنزيدوها هنايا. كنزيدو لي زامبريمونط، كنا غنبدلو اللوغو كنديرو هنايا. الدوفيز ديال لا بارتي اللي هضرت عليها قبيله. هنا في هاد لو كا عندنا الدينار البحريني، كاين الاورو، كاين الدولار، وممكن نزيدو الدرهم اولا اي دوفيز بغينا على حساب لو بي. هنا كاين لي غروب دو بري، لي كاتيجوري دو ديبونس، لي زونيتي، لي مارك، لي ويرهاوس اولا لي ديبو او المخزون. ندوزو لي رابور. هاد لا بارتي كتعطينا لي رابور باغ اكزومبل ديال لي فونت، ميور فونت يعني افضل المبيعات اللي درنا في الشهر اولا في النهار اولا كنختارو حنا لا دات اللي بغينا. اليرت دو كونتيتي هي اللي كتعلمنا فاش كيقرب الستوك يسالي لينا، كنختارو فيه لي زارتيكل اللي بغينا باش يعلمنا السيستيم واش قرب ستوك يسالي او لا. هنا عندنا باغ اكزومبل لي فونت كوتيديان، المبيعات اليوميه، المبيعات الشهريه هنايا. كذلك واش عندنا بينيفيس او لا بيرت، واش عندنا ربح او خساره، نختارو هنايا مثلا لا دات. آخر 30 يوم باغ اكزومبل. عندنا لي فونت 20,362 دينار بحريني. هنا لي بيرت ولا بينيفيس. هنا كنختارو عاوتاني لي ميور فونت كيما قلت لكم باغ موا ولا باغ جور ولا باغ سيمين، ça dépend. عندنا كذلك لي رابور على لي زاشا او المشتريات، ولي رابور على لي ديبونس يعني على المصاريف اللي عندنا في الشركه، على لي كليون، على لي فورنيسور. يعني تقريبا كاع لي رابور اللي نقدروا نحتاجوهم في لا جيستيون ديالنا. شكرا على التتبع ديالكم، ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله.